يا خويا اليوم راني جيت نشري في السيارة، انا مسكره. واش راك حاب تشري انت؟ شحال normal ما شريتش؟ ما شريتش. لازم حاب حتى اني يدخل ال matériel الجديد هذا، لو كان يبيعوا لي واحدة ب 450 نشري تاع 450 خير. نشري تاع 500 خير من تاع 360. هكذا جديد خير، هاي خير من القديم.